اسمع القنفود، ابغيتك ترجل معايا في هاد البريكول. ابغينا نجمعوا السلعة ديال الدوار كامل بالكريدي ونطمعوهم في الثمن. كن هاني عمي الديب. ملي دا كون غترحاق التكماش، خلي البريقه بعيدة شوية من السلعة باش التكماش نردوه الناقص. صافي اعمي الديب، راني حافظ القوالب. سيدي عسيله، راني شفت الديب والقنفود داخلين النتشار كيجمعوا الناقص والتكماش والطامبو كيقع. اسمع قردوش، راه باغينا نصبوا على ناس الدوار مساكين او ياخذوا لهم رزقهم. راه العام اللي فات قردوش جمعوا الصخرة ديال ادلدال وبني سلمان بالكريدي، من ذاك الوقت مشفوهم. راني سمعت ايوب الجبلي كيقولها. شوف قردوش، سيقول الناس الدوار راه الديب والقنفود غير نصابه، الا عطاتهم السلعة بالكريدي والله لشتو كمرتهم. سمعوا اناس الدوار الحاضر يعلم الغايب، راه الديب والقنفود جايين نصبوا عليكم، غياخذوا لكم السلعة بالكريدي، ردوا البال الله اجازيكم. وهراب القنفود هراب، راه فضحونا داك عسيله وقردوش الله يعطيهم العواره، ما عرفت منين خرجوا لنا يلطيف، اخرونا في العوش بعنا. وانتم الخوت ما تنساوش ديروا like للفيديو، شي تعليق كون زوين مع متابعتنا الغماري باش يبقى ادي لكم بحال هاد الحلقة. شكرا. اسمع السبع، والله ما تخلصنا في شهرين د الخدمة ديالنا، لا تحركنا لك من هنا. اييه السبع، والله حتى نوصلوها معاك المخزن. انعل الشيطان الحمار، انا راه ما نضيعكمش، راه غير السوق ناعس، غنبيع ونخلصكم انتوما. الوالا عندك يحسب لك عقلك، شفتني حمار وبغيت تغماق. اعلينا سيدي عسيله واعتق السبعة. اسيدي عسيله راه الخدامة ديالو ما بغاوش اخرج له من الدار حتى خلصهم. وعلاش قردوش ما بغاوش اخرج له من الدار؟ راه سيدي عسيله ضربوا معاه شهرين د البانيو ام خلصهمش. ياك قردوش السبع هو اللي اجمع السخره ديال الدشار العام اللي فات. اييه اسيدي عسيله، ولكن نصبوا عليها فيها الديب والقنفود. شوف الحمار، انا راه كنعرفك كتخدم كطيح العداد والسخره مزيانه، والله غير تحرك السوق ونبيع نسبقك انت الاولي. ولا نكرتني ولا لا حتى انت كان هاني. شوف السبع شهرين د البانيو دوزناها غا بالبيصار، شحتها في الغداء والبيضات بلا زيت في الفطور، ولكن هيدا وصبرنا معاك حتى كملنا التحليل. اسمع الحمار، راه هزكم الماء في هذا شهرين د البانيو. كفاش قردوش؟ الله يحفظك من السبع اذا جاع. كيفاش قردوش؟ الله يحفظكم من السبع الا جاع. نتوما غا سمعتوا السبعة مشيتوا تخدموا معاه، خليتوا سيدي عسيله كيخلص في الوقت، وزيدك تروبينا الحمار بودنينا. اسمع القنفود العطروس اخدام الكيف ديالو، قال له عطاتو السلعة دابا خصنا نلويواه فيها. كيفاش غندرو اعمي الديب؟ ياك ما بقى كيتيق فينا حتى شي حد في هذا الدشار قولام. شوف القنفود، انت غتبعني ودير داكشي اللي غنقول لك ولا عليك. اسمعتي الطوبه حشوك. شكون كيدق في الباب؟ اقريب افتح العطروس. شوف العطروس، حنا جينا عندك باش نشريو منك السخره. وشحال كتخلصوا الديب؟ شوف العطروس، انت راك عارف السوق امهوري، ولكن الا كانت السخره فيها النسمه والكلور كنخلصوا 2 درهم. اسمع الديب، الا بغيتي الرطوبة والنسمه والكولو ب2 درهم، سير لطواليط المحطة تما مجوسه، ابقى تشومتين غالقوا خنافرك.